اي سيدي، نتوكلوا على ربي شباب لهني، وخلينا نخدموا مع بعضنا لهني exercice على dictionnaire BCD. على سبيل المثال نجموا عملية A égale 79 وال B égale 35. شو نقوموا بالعملية الجمع هذه يا شباب؟ به، donc نرجعوا لهني نكتبوهم في ال binaire باش نشوفوا الساعة circuit بركة تكفينا ولا قداش لازمنا من circuit. donc نكتب لهني السبعة متاعي 1 1 1، ونكتب لهني التسعة متاعي 1 0 0 1. هذايا في ال BCD. باش نجي لنا نكتب 0 0 1 1 ولنا 5 0 1 0 1. هذايا الأحاد كتبته على الشيرة، العشرات كل chiffre كتبته sur 4 bits. هذايا اللي قاعد نخدم فيه توا هو ال BCD. كيما واضح الصورة لهني، كل رقم فيه 8 bits. اذا قداش من circuit لازمنا؟ circuit فيها 4 bits، لازمنا زوز circuit ات، خاطر كل circuit يا شباب ترفع 4 bits. مثال لنا في ال A عندنا 4 bits، ها ولنا 4 bits، circuit واحدة فيها 4 bits، زوز circuit ات يولي عندنا 8 bits في ال A. كيف كيف لهنا في ال B، على سبيل المثال في ال B لهنا يا شباب عندي 4 bits وزوز circuit ات يولي عندي 8 bits. اما زوز circuit ات ما يوليو يخدموا مع بعضهم الا ما نعملوا لهم حاجة شو اسمها، حكيتها في الحصة اللي قبل اللي فاتت، اللي هو ال mise en cascade. وال mise en cascade كما حكينا يا شباب تربط ال sortie نتاع ال circuit الاولى، احفظها، بال l'entrée نتاع ال circuit اللي بعدها. مش نعاود نفسر، mais هذه تطلع ال LSB وهذه تطلع ال MSB. شو معناها؟ هذه الضعيفة وهذه القوية يا شباب. قاعد نعاود ونسك خاطر من الاول ونعرف شكون ناسيها، ما راني بعتاليش نبدا نطلع في ال rythme. OK، خاطر كان تلميذ فاهم شوية ال cours هذا يولي راه تلكليك اللي نعمل فيه. OK، لكن ميسالش نمشيو من الاول مع ال niveau الضعيف، الناس الكل تفهم، بعدين نبداو نطلعوا بشوية بشوية ونركزوا في ال niveau المتوسط. واضحة العملية يا شباب ولا مشي واضحه؟ يلا بينا. donc خلينا نشوفوا مع بعضنا كيفاش تصير العملية هذه. نتوكلوا على ربي، نكتبوا. باش نبداو بالعدد A 79. باش نجي لهني في الاحاد هذه الضعيفة اللي هي نقولوا LSB. شو معناها؟ unité. لهني في ال BCD ما عادش نقولوا LSB و MSB، نقولوا unité و dizaine. donc خليني نكتب، اما نفسها LSB معناها الضعيفة لان نرمزوا لها بال unité، الاحاد اللي هي الضعيفه. بكري ال MSB قلنا لها MSB، توا dizaine. كان جات عندنا ثالثة شو تولي؟ تولي centaine، هي اقوى واحدة وما الى ذلك. وتو نخدموا تمرين في 3 circuits BCD ونخدموا لهم ال mise en cascade نتاعهم، وتترى يا شباب العملية مسالة. OK، به، donc خلينا نتوكلوا على ربي لهنا يا شباب ونخدموا مع بعضنا العملية هذه كيفاش تصير. باش نجي لهني باش نبداو بالعدد الاولاني A 79. donc باش نمشي الاحاد هذه، باش نبدا بالتسعه 1 0 0 هذا، وبعد تالي لنا نكمل نكتب البقية اللي هو 0 1 1 1 اللي هي السبعة متاعي. لنا 35 اللي هي باش نبدا بالاحاد 0 1 0 1 اللي هي الخمسة متاعي اللي هي هذه، وبعد تالي 3. ولنا ما عندي حتى شيء قبل هذوما، باش نحط ماس، ما فما شيء. به، لان كالعادة تخدم بال circuit بال circuit، تنجم تعمل عملية كامله، وديما نحاول نخدم لكم les méthodes الكل. نبداو بالطريقة الاسهل اللي هي بال circuit بال circuit. ايش عندي لنا؟ عندي 9 مش معاها 5، 9 و5 قداش يتيحوا يا شباب؟ يتيحوا 14. اكتبها لي في ال BCD 14، واحد في العشرات وأربعة لهنا. واضحاش؟ الواحد هذا وين يمشي؟ تبع الخيط، شو يدخل لهنا؟ شنو ولا عندك لهنا؟ ولا عندك 3 و7 اللي هي 10، وزيدهم واحد في ال retenue 11، 11 اللي هي واحد في العشرات وواحد في الأحاد. donc هون ال résultat نتاعك الكل اللي تطلع لك هي ال résultat هذه، باش نعملها بالاخضر. هذا الأحاد نتاعك وهذا العشرات نتاعك، وهذه شو تولي تمثل؟ المئات. ال retenue هذا اقوى حاجة خاطر هما بالاربعة بالاربعة يخدموا. donc الاربعة هذم يمثلوا الاحاد او ال unité، اللي بعدهم الاربعة يمثلوا العشرات، هذا الخامس ما عادش عشرات، هذا شو يولي؟ المئات. واضحة ولا؟ وكي نجيو لهنا احنا 79، شوف معايا العملية هذه، 79 مع 35 قداش تطلع هذه؟ عندك 14، 4 واستحفظ بواحد، 7 و4 قداش يطيحوا؟ 13، 134. هاني 100، شنو هي هذه اللي عندي لهنا؟ استنى، 79، 14، 7 و3 عندك 10، 11، سامحني 13، ما فهمتش من جبتها. 114 هوني، هذه 100، وهذه شنو هي اللي عندك لهنا؟ احاد قداش تطلع هذه؟ أربعة، والعشرات هذه واحد، واحد في المئات، واحد في العشرات، وأربعة في الأحاد، 114. واضحاش العملية؟ به، كي نحبوا نخدمها العملية هذه manuellement، معناها الكل تو خدمنا تو بطريقة بال circuit وتعطي نتيجة. به، وهذه اللي عملتها لهني اللوطة على اليسار هذه vérification. به، كي نحب نخدمها يعني العملية هذه الكل في ال BCD كيفاش تخدم؟ يجي نوريها لك كيفاش تخدم، فما حتى مشكل. يجي نخدمها، باش نحطها هنا ونخدم ال partie هذه. يا سيدي، كي شوف معايا كيفاش تخدم هذه باش نتعلموا حاجة مهمة في الحاجة هذه، مهمة على الاخر اللي باش نعملوه طبعا. به، شوف معايا هنا، donc باش نعمل un مع un zéro، je retiens un لهني، un مع zéro zéro، ولنا un ولنا un. تخدم بالاربعة بالاربعة الساعه، خلينا في الاربعة هذوما، نبداو بالاربعة هذوما الساعه. شوف كيفاش تخدم العملية هذه، خلينا باش تبدا اوضح. باش نبداو بالاربعة هذو، ناخذوا لون اوضح باش نبداو بالاربعة هذو. واضحة يا شباب العملية هذه؟ باهي، كان لقيتوا الرقم هذا فوق التسعه، وهذه قاعدة باش نشوفها، باش تردوا في ال BCD. ال BCD عمره ما يكون 4 bits في ال BCD اكبر من 9، ما تصيرش هذه. في ال BCD sur 4 bits حدنا حد 9، في ال BCD sur 4 bits ال max نتاعنا 9، خاطر اكبر رقم شكون هو في ال décimal؟ مثال 9 9 9 9 9. اكثر حاجة نجمو نوصلوا لها sur 4 bits اللي هي 1 0 0 1. ما نجموش نكتبوا هذا sur 4 bits في ال BCD. شكون الرقم هذا؟ 1 2 4 8، 1 2 4 8، 8 و 4 12، 12 وتزيدهم زوز 14، 14 ما تكتبش هيك في ال BCD، هذه في ال binaire. donc باش تحول العدد نتاعك هذا اللي هو في ال binaire الى ال BCD تزيدوا 6، وهذه formule لازمنا نحفظها باش نخدموا بها برشا. اي عدد اكبر من 9 في ال binaire تحبوا تردوا في ال BCD زيدوا 6. باهي، donc العدد هذايا لقيناه اكبر من 9، خاطر من 0 ل 9 كيما ال binaire كيما ال BCD، ما عنديش مشكله. فوق التسعة عندي مشكله، ال binaire مش كيما ال BCD. باهي، تقول لي انا عندي عدد binaire فوق التسعة نحب نهزو ال BCD، شنو نعمل له؟ تعمل له ال correction اللي هي plus 6. donc شنو نجي هذايا باش نعمل له حاجة لهني اسمها correction ب plus 6. donc شنو نزيدو لهني؟ 6، plus 6. واش نكتب لهني؟ correction. باش نزيد نفسرها لكم، اللي هي binaire to flèche، معناها الى BCD. هاني الهدف نتاعها شنو هي ال correction، باش نبداو فاهمين بعضنا. ال correction هي اللي باش نحولوا بها من ال binaire لل BCD، ونعمل العملية نتاعي تو باش تولي لي ال résultat نتاعي في ال BCD 0 مع 0 0، 1 مع 1 2، معناها صفر ونستحفظ بواحد، 3 1 ونستحفظ بواحد، 1 مع 1 0 ونستحفظ بواحد. الواحد هذايا ما تخليش لهني، خاطر تنجم تستحفظ به تحطه في اللي بعدك. ما نهبطوا لهني كان كي يكونوا كملنا ça y est، OK. donc العدد اللي كان ولا عندي لهني اللي هو عبارة 4 في الاحاد والعشرات، انا استحفظت به لهني، ونتعدى بنفس الطريقة bit à bit. donc عندي لهني العدد معوجين شوية لهني، لكن مش مشكله. un مع un مع un 3، هذه يعني واحد ونستحفظ بواحد، واحد مع واحد مع واحد 3، واحد ونستحفظ بواحد، واحد مع واحد اثنين اللي هي zéro ونستحفظ بواحد، ولنا تقعد لي واحد. العدد هذا قداش؟ 8 و4 ضيع 11 في ال binaire. قلنا من 0 ل 9 كيف كيف، فوق التسعة ال binaire وال BCD مش كيف كيف. donc شو نعمل له باش نردوا لهنا BCD؟ تزيدوا 6، خاطر العملية اللي قاعدين نعملوا فيها هذايا additionneur binaire عادي. donc ال résultat automatiquement باش تطلع لك في ال binaire. تحب تهزوا لل BCD ولا كانوا فوق التسعة زيدوا 6، كانوا اقل من 9 خلي ال case هكاك. OK، donc شنو نجي لهنا؟ باش نزيدوا 6، plus 6، كالعادة نفس الكلام هذا، correction binaire BCD وما الى ذلك. donc شنو نعمل؟ ال ligne نتاعي ونجمع 1 مع 0 1، 1 مع 1 0 je retiens 1، 1 مع 1 0 je retiens 1، 1 مع 1 0 je retiens 1. خليته لنا ال un خاطر ما عندي مع شنوش نجمع، وبعد تالي نقرا بالاربعة بالاربعه. donc هذه ال résultat نتاعي، ولا ناخذ couleur اخر، هاو الاحمر. هذه 4، والاربعة هذم هما العشرات وهذا المئات، هذا يمثل الاحاد وهذا يمثل العشرات وهذا يمثل المئات. donc شنو هي ال résultat نتاعي؟ 114، يعني 1 1 4 114، هي نفسها ال 114، هذه 79 مع 35، وهي نفسها لقيناها لهني. واضحة العملية ولا مش واضحة؟ هاني وريتكم ال circuit كيفاش تتم العملية كي تخدم بال circuit، وهذه كيفاش تعملها manuellement بالارقام نتاعك ال BCD. واضحة يا شباب ولا؟ donc نعاود نلخص، باش تقوم بالعملية هذه BCD لهنا راهي سهلة برشا. اولا تخدم بالاربعة بالاربعه، ما تتعدى للقشه الثانيه، لل partie الثانيه، الا ما تكمل ال partie الاولى. donc اخدم الاربعة هذم والاربعة هذم، كملهم للاخر، بعد تنتقل للاربعه هذم والاربعة هذم. واضحة واضحاش؟ باهي، جمعتش كان لقيتهم اقل من 9 خليك هكا، قيدهم فوق 9 زيدهم 6 باش يوليو في ال BCD. راهم كانش يقعدوا لك في ال binaire كيما حكينا بكري. donc انت تحب تردهم في ال BCD، زيدهم لهنا 6. واضحة العملية ولا؟ وضعية نزيدوا نخدموا عليهم exercice ات اخرين يا شباب. والقاعدة اللي خرجنا بها من ال partie هذه ومهمة مهمة مهمة على الاخر، اللي هي ال correction binaire BCD. اي رقم فوق ال9 هو في ال binaire تحب تحوله لل BCD، زيدوا plus 6. واضح يا شباب ولا مش واضح؟ هيك نكونوا كملنا ال partie هذه نتاعنا، وملتقى ان شاء الله في ال partie الجاي يا شباب. يعطيكم الصحه.